هاد la vidéo غنطرق لواحد الحاجة اللي كيسولوني عليها بزاف ديال الناس من ال plateforme ديال Etsy، كيفاش انك تلقى les products اللي خدامين، les top categories، الطريقة اللي خصك تخدم بها وكيفاش انك غتخدم على هاد les products. So هنايا غادي ندوزو لل screen باش نوريك شنو هي الطريقة اللي غادي تلقى بها ال product. والحاجة اللي مزيانه اكثر هي انني بطبيعة الحال غادي ن partager معكم ال shop ديالي، غن partager معكم الطريقة كيفاش كنخدم عليها. هذا من بين هذا ال shop بالاخص كرييتو باش نبقى نوري بزاف ديال الناس اللي ما كيفهموش كيفاش انا يخدموا في ال plateforme ديال Etsy. ضروري يكون عندك واحد شي شوية ديال ال knowledge، ضروري تبدا تقلب، ولكن اهم حاجة داكشي علاش انا هنايا باش نعطيك الخلاصة ديال l'expérience ديالي اللي اكثر من 7 سنين. So الحاجة الاولى كيف ما قلنا هي اننا غادي ندخلوا ال plateforme ديال Etsy واللي هي هذه. Okay، كيف ما كتشوف معايا فهنا داخل ال plateforme، غادي نشوفوا هنايا بالنسبة les statistiques ديال ال plateforme. شنو كتقول ال plateforme ديال Etsy؟ هي انك كلما دخلتي لل plateforme وعرفتي les products اللي كاينين inside ديال ال plateforme. شنو كنقصد بها؟ هي مثلا الا مشينا لهنايا، كيف ما كتشوف معايا هنا في ال screen، فكيبانوك بزاف ديال les products. فهنا كيبانوك بزاف ديال les products. Okay، so عندنا هنايا مثلا what buyer are searching for across Etsy، شنو هما les products اللي كي يخدموا في ال plateforme ديال Etsy، وشنو هما les products اللي كيقلب عليهم بزاف ديال les clients، ال customer بصفة عامة ولا des visiteurs اللي كيدخلوا لل shop ديالك كيبغيو يعرفوا داك ال product اللي خدام عليه نتايا او كيفاش انك خدام عليه، وشنو هي الطريقة اللي ممكن انه هما يكتشفوا داك ال product، وحتى انت تعرف شنو هما الحوايج اللي ال client او les visiteurs لل shop ديالك كيعرفوا، كتعرف شنو بغاو هما او هما شنو اللي intéressés به. Okay، so كيف ما قلنا هنايا مثلا ملي كنمشيو عندك بطبيعة الحال هنايا هاد ال bar search ديال explore search term related to your shop. شنو عندنا هنايا؟ كيقول لك enter a search term to find out how buyers are searching on Etsy، وشنو هما les products اللي خدامين وشنو هما اللي كيقلب عليهم vraiment ال buyer. هادشي ما كتستعملش لا tools، ما كتستعملش لا EverBee، ما كتستعمل حتى شي plateforme. فاهم حاجة هي انك كتستعمل ال plateforme ديال Etsy، وال plateforme ديال Etsy كتعطيك les analyses كاملين. داكشي باش مزيانه هاد القضية هي انك كتخدمها. بطبيعة الحال كاين حاجة اخرى واللي هي انك كتخدم على Etsy Plus. يعني Etsy Plus شنو كتعني؟ بالفرنسي Etsy Plus شنو كتعني؟ اللي هي كتعطيك واحد l'action، واحد l'accès ديال انك كتزيد واحد ال modification لل shop ديالك، اللي منها مثلا دوك les banners، كتزيد واحد ثلاثة ديال ال banners. تقدر عندك l'accès تزيد ثلاثة ديال ال banners، ماشي غير banner وحده، اللي ممكن انك تكون الاولى تكون فيها واحد الكوبون، يكون فيها واحد ال offer، ويكون فيها واحد ال promotion مثلا اللي ال shop ديالك بصفة عامه. ولا عندك des other platforms اللي خدام فيهم ولا des autres websites ولا des autres بلايص اللي انت كتماركتي فيهم داك ال product ديالك، فممكن انك تزيدهم تما في ال banner. حاجة اخرى اللي هي كما قلنا مثلا عندنا هنايا les accessoires. ف les accessoires كما كنعرفوا فراه كاينين بطبيعة الحال. غنوريكم كيفاش انك غادي تجيب هاد les products هادو كاملين والطريقة اللي ممكن انك تخدم عليها، حيت هاد les products فراه كاينين في بزاف ديال les plateformes اللي ممكن انك تخدم عليهم نتايا من ال plateforme ديال Etsy وتخدم عليهم. ف تخدم كاينين في des plateformes وحدين اخرين، غتهزهم وغادي تخدم عليهم في ال plateforme ديال Etsy as a dropshipper. So بالنسبة بزاف ديال الناس كيسولوني كيفاش انك كتخدم على ال dropshipping، فراه الا دخلتي la chaîne YouTube ديالي غادي تلقاني بزاف هضر على الطريقة اللي خصك دير بها ال dropshipping باش ما يتسدكش ال account ديالك، وفي نفس الوقت باش انك تارجيتي ال maximum possible ديال ال client. هذه اهم حاجه. كيف ما قلنا هنايا مثلا عندنا art collection، فلا جيتي تشوف معايا هنا راه عندنا ال PNG، عندنا ال fall PNG بالاخص. مثلا في هذه الوقيته هي ديال ال fall، ديال الورق الشجر اللي كيطيحوا. شنو هاد الوقيته بالضبط هي فين كيخدم هاد les products هادو، اللي كيجي مورا بطبيعة الحال هالوين، وكيجي بها هاد les products هاد les holidays. بطبيعة الحال اللي بغا يخدموا. حاجة اخرى واللي هي مثلا عندنا abstract wall art وعندنا needlepoint. So هاد les products هادو خدامين كاملين. بطبيعة الحال حنا كندخلوا لهنا مثلا عطينا as example بالنسبة لهاد ال needlepoint. فإلا لاحظتي معايا كتعطينا هنايا search، شنو هما النسبة الكبيرة اللي كيقلبوا عليه. عندنا مثلا هنا 30000، فهاد 30000 ديال الناس اللي كيقلبوا على ال product في ال search. عندنا ال search results اللي هي 695000 بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على هاد ال product هذا. عندنا هنايا ما كتلاحظ معايا 7 days average اللي هي daily search بالنسبة لهاد 7 ايام الاخرى. كتلاحظ معايا هنايا عندنا 24، 26، 27، 28، 23 وهي غادا. So هادو les analyses ديال الايام الاخرى. هنايا شنو عطانا؟ عطانا هنايا your search في needlepoint. واللي مزيانه في هاد الطريقة هادي اللي ممكن انك تخدم عليها، لاحظ معايا هنايا شنو كيعطيك. كيعطيك واحد الحاجة اللي مهمه. The first thing هي انك كيعطيك مثلا ال niche اللي تخدم عليه او ال category اللي ممكن انك تخدم عليه. حاجة اخرى واللي هي similar search terms، which means هو انك هاد ال product انت اللي خدام عليه فراه كيعطيك واحد ال similars ديالو، يعني واحد les products اللي تقريبا كيكون بحالو. وهنايا voilà، هذه هي الطريقة اللي وريتكم دابا. فكيف ما قلت لكم، هاد ال shop هذا حليته باش انني نوريكم. فبطبيعه الحال غادي ناكتيفيو ال allocated with Etsy Plus، غادي يعطينا شنو هما les products اللي خصنا نخدمو عليهم او les keywords اللي خصنا نخدمو عليهم. باش بطبيعة الحال غادي نوريك next video كيفاش انك غادي تخدم على هاد Etsy Plus وكيفاش انك تستغلها لصالحك وتجيب فيها ال maximum possible ديال ال traffic وال maximum possible ديال les keywords من ناحيه اخرى، واللي هي انك كيفاش انك غادي تلقى des keywords بهذه الطريقه. فلاحظتي معايا هنايا هادو من بين les products اللي كاينين، من بين les top similar search اللي كاينين في ال plateforme ديال Etsy. لاحظتي معايا هنايا عندنا search results، عندنا ال conversion rate very low، so كيكونفيرتيو ولكن very low، يعني ما كيكونفيرتيوش مزيان. So هذه من بين الامور اللي مهمة انك تخدم عليها في ال plateforme ديال Etsy، وكتعطيك l'accès بزاف ديال الحوايج. كيف ما قلت لك، ملي كتاكتيفي مثلا Etsy Plus فراه كتعطيك l'accès les autres outils اللي ممكن انك تخدم عليهم، وهذه c'est très important باش انك تعرف the most important things اللي خصك تخدم عليهم في ال plateforme ديال Etsy وشنو هما الحوايج اللي ممكن انك تسالهم. هادشي كيلخص عليك بزاف ديال الوقت وممكن انك خصك تستغلو صالحك، حيتاش غادي vraiment غادي يخليك دير واحد income اللي كثر، وغادي يخليك تكتشف في ال plateforme كيفاش كتخدم و les products اللي ممكن انك تخدم عليهم اكثر، وكيفاش انك غادي تجينيري les keywords، les products، الى اخره. حاجة اخرى مثلا اللي مشينا رجعنا نشوفوا شنو نزيدو، مثلا نديرو marketplace insight. هنايا في هاد ال marketplace عندنا مثلا بزاف ديال les catégories صراحه، عندنا ال clothing، عندنا ال electronic، عندنا ال home living. بطبيعة الحال les top products اللي كيتباعوا حاليا في ال plateforme ديال Etsy، based على ال experience ديالي، وهما les products ديال home decor. داكشي باش مثلا مشينا هنايا ال home and living غادي تلقى بزاف ديال les products عندهم علاقه، مثلا عندنا ال home decor، عندنا بطبيعة الحال les personalized gifts، فحتى هما كيتباعوا بواحد النسبة اللي كبيره. مشينا مثلا لل home decor، فال home decor عندنا واحد النسبه. Voilà، لاحظتي معايا مؤخرا شنو كان daily search؟ كانت 9000، 9000، 11000، طلعت ل 20000، عندنا هنايا 23000، عندنا هنايا مثلا عندنا 22000، وهي طلع دابا كاينه 26000 ديال ال search. يعني كنهضر معاك على حساب 22 اوغست، 22 اوغست هذا هو ال search اللي كاين حاليا، ومازال غادي يطلع حيتاش حنا مثلا مختلفين بطبيعة الحال على الامريكان. فهنايا في l'Europe فراه كاين واحد différence ديال الوقت كيف ما كاين ما بين المغرب وما بين الامريكان. So هنايا كيف ما كتشوف معايا فراه كاينين بزاف ديال les products اللي ممكن انك تخدم عليهم، مثلا metal wall decor، عندنا wall art prints، عندنا large wall art، عندنا kitchen wall art، عندنا abstract wall art، desk accessories، عندنا outdoor decor. So عندنا بزاف ديال les products ممكن انك تخدم عليهم بطبيعة الحال. وهنا كيف ما كنهبطوا لتحت مثلا ف view my listing، شنو عندنا هنايا؟ مثلا ال product اللي كيتباعوا في ال plateforme ديال Etsy و Etsy كتريكوموندي انك تخدم عليهم بحال هذا الشكل هذا. بطبيعة الحال لا كان عندك طريقه كيفاش انك غادي تخدم عليهم فراه غيكون مهم، وبطبيعة الحال غادي نوريك كيفاش انك تخدم عليهم وشنو هي الطريقة اللي ممكن انك تخدم عليها. وفي نفس الوقت كتسباي على مثلا هنا الا دخلنا لهذا ال shop هذا، في نفس الوقت انت كتسباي على les shops اللي خدامين وكيجيبوا مبيعات من هذه الناحية هذه، وكتكون عندك l'accès انك تدخل les shops ديالهم. وهاد الطريقة غادي تخليك انك دير واحد الارقام اللي كبيره، وغادي تخليك في نفس الوقت تعرف شنو هما les top products اللي خدامين في ال plateforme ديال Etsy، وغادي يخليك حتى نتايا تصابنيشي مزيان وتسكيلي وتعرف كيفاش الطريقة اللي غتخدم عليها. اهم حاجة هي انك باش نطرق لواحد الحاجة اخرى اللي هي ملي كنهبطوا لتحت مثلا كندخلوا لاي product، فباش تعرف شنو هما les keywords وما تضيعش الوقت ديالك وتعرف شنو هما les keywords اللي خدامين في ال plateforme مزيان، فغادي تهبط لتحت ديال ال product وغادي تلقى explore more related searches. So شنو كتعني؟ واللي هي هاد les products هادو من بين les keywords اللي خصك تدخل ليهم. بحال دابا مثلا دخلنا، انا نشرح الحاجة الاولى واللي هي ان هاد les keywords هادو هما اللي ممكن انك تلقاهم واللي خدامين مزيان وكيديروا ارقام اللي كبيرة بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على هاد les keywords بالضبط. واي keyword دخلتي ليه فغادي تلقى عاوتاني مصابنيتي واحد الحاجة اخرى. مثلا حنا as example عندنا ندخلوا مثلا هنايا، فغادي تلقى هاد ال keyword هذا اللي دخلنا ليه عطانا بزاف ديال des products وحدين اخرين اللي مختلفين على داك ال product اللي لقيناه في الاول. وهاد الطريقة هذه غادي تخليك انك ديفلوبي حتى المهارة ديال انك تقلب على des products وتلقى des products اللي خدامين.